اليوم ندير واحد التمرين جهوي ديال جهة مراكش اسفين 2014. بداية التمرين اللي تكون اف دالة خطية، حيث اف 3 تساوي 2. اذا هانتوما انتبهوا معايا، عطاونا الصورة اف 3 تساوي 2. قلت لكم راه بحال الصورة بحال النقطة، لان هذه في نفس الوقت راه هي نقطة، هي النقطة 3 2، الافصول ديالها 3 والارتو ديالها 2. اول حاجة اولا الف، انشئ تمكين مبياني لدي للدالة اف، يعني التمكين المبياني سماوه واحد المستقيم دي. انشئ تمكين مبياني دي للدالة اف في معلم متعامل بالمنظر. انا هنا راسم واحد المعلم، هانتوما غادي عليكم حنا عارفين بان الداله الا كانت داله خطيه تتكفيني نقطه واحده. فين هي النقطه؟ ها هي. نرسموا واحد الجدول اللي يكون بسيط نوضحوا به اش من نقطه غنرسموا بها اكس اف لاكس. ماشي بالضروره ان الجدول ديالو غير هو تيوضح الخدمه. اكس عندنا هي اللي تتكون بين قوسين عندنا هي 3، و اف لاكس هي الصوره هي العدم نورة تساوي هي 2. باش نمثل انا هذا المستقيم دي اللي تيمثل لي الداله اف، غنمثل هذه النقطه 3 2. اذا غنمشي للافاصيل 3 ونطلع لعند النقطه 2. ها النقطه اللي غادي نكون عندي، والنقطه الثانيه طبعا دائما هي او، وغادي نربطوا النقطتين بجوج باش نحصلوا على تمثيل مبياني للداله اف عباره عن مستقيم ما من اصل المعلم، ونكتبوا فيه مستقيم دي لانهم سموه لنا المستقيم دي. نتاو كنا غادي لكم قلنا حد المبيانين اف 6. حنا اف 6 ها هي 6، وغادي نطلعوا تلقاو تقاطع مع المستقيم اف لي 6. غندورو غادي نلقاو صورة 6 هي 4. اذا هادشي لقيناه مبيانيا. هانتوما قلنا اف لي 6 يعني اكس خدو 6 ها هويا، تنجي تنطلع بحال هكا تلقى التقاطع مع التمثيل تاع الداله، وتندور تلقى صورة 6 هي 4. اذا صورة 6 هي 4. اذا قلنا حدد مبيانين اف لي 6 تنجيو نكتبو حسب المبيان، يعني راه النتيجة لقيتها مبيانيا، نجد أن اف لي 6 تساوي 4. ندوزو بعد عليكم السؤال الموالي. بين أنه لكل اكس من ار اف لي اكس تساوي 2 على 3 اكس. هنا باش نحدد الدالة عارفين حنا الطريقه اللي تنديرو، يعني خصني نتاكد من هذا المعامل تاع الداله، يعني هاد نبداو نادي عليكم نديرو بما ان اف داله خطيه فانها تكتب على شكل اف لإكس تساوي اكس. نحدد دائما اللي تنحددو هو تساوي، حنا عارفين القاعده ديال المعامل الداله الخطيه تساوي اف لإكس على اكس. اف لإكس على اكس. لا عليكم هنا باش غنخدم بالمعطى الاول اللي عطاوني ان اف 3 تساوي 2. قلت لكم في الاول تناخذوا الجزء الاول ديال الصوره اللي هي اف 3، تنديروا تساوي اف ل 3، وطبعا اكس نهبطوا لتحت اللي هو 3. اف 3 هانتوما لما تناخذوا هذا الجزء الاول اللي هو اف 3 تنكتب اف 3، والعدد اللي عندي بين قوسين هو اللي تنهبط المقام، تولي عندي اف 3 على 3. اف 3 باش نعوضها بالصوره اللي عاطيني انا في المعطيات اللي هي 2 على 3. اذا هنا لقيت دابا معامل الداله نعوضو في الداله، ومنه
ومنهم اف ل اكس تساوي 2 على 3 اكس. انتبهوا للرد عليكم من باب علم بالشيء. واحد اللي عنده مشاكل في انه يلقى الصور بالمبيان، دوز حد الداله هي الاولى وغادي تجي تحسب لي الصوره ديال 6 في الوسخ. طبعا ما تكتبهاش لهم في الورقه، تجي تحسب هنا في هاد الداله حسب صوره 6. حنا عارفين فاش نبغيو نحسبوا الصوره ديال 6 تنحيدو اكس وتنعوضوه ب6، لان عقلتو هذه جبدناها من المبيان اف ل 6. حنا نحسبوها ما نديروش جبر مبيانين، غنديروها جبريا. اف ل 6 تساوي 2 على 3 في 6، يعني هاد اكس اكس تنحيدوهم وتنعوضوهم ب6. غتعطيني هي 2 في 3 12 على 4 على 3 استثمر 12 على 3 هي 4. اذا ها هي النتيجه، وتجي تستعمل غير هاد النتيجه اللي وصلتي ليها وتقول حسب المبيان نجد ان صوره 6 هي 4، وانت راك حسبتيها ماشي خرجتيها من المبيان. هذا غير الناس اللي عندهم شويه مشاكل، او غير من باب انك تحقق من النتيجه اللي لقيتي مبيانين واش صحيحه او لا. ندوزو نرجع لكم للجزء الثاني ديال التمرين. بعد ما حددنا الداله الخطيه، كان الجزء الاول كله على الداله الخطيه، ندوزو للجزء الثاني غادي يكون على الداله التالفيه. لتكون الج داله تالفيه معرفه بما يلي. الداله التالفيه اللي عطاونا هي هذه، هي ج لاكس تتساوي ناقص اكس زائد 5. هانتوما الله يرضي عليكم واحد الحاجه نردوا لها البال. ناقص اكس بمعنى ان المعامل تاع الداله هنا هو ناقص 1. ناقص 1 اكس ناقص اكس زائد 5. 5 هي بين الارتب عند الاصل. ندوزو نرجع لكم السؤال الاول بسيط بزاف. قالنا احسب الجي ل5 والجي ل3. بسيطه بزاف اننا نحسبوا صوره 5 وصوره 3. نكتبوا الصيغه ديال الداله قدامنا. لدينا جي اكس تتساوي ناقص اكس زائد 5. غادي نحسبوا دابا صوره 5. جي ل5 تتساوي، هانتوما الله يرضي عليكم غادي فيما لقينا اكس نحيدوه ونعوضوه ب5. غتعطينا جي ل5 هي ناقص 5 زائد 5، وهذه راه بين اعداد متقابلين اذا تتساوي 0. غندوزو نرجع لكم الصوره الثانيه اللي هي الجي ل3. غادي نحسبوا الجي ل3 تتساوي، هانتوما فيما لقينا اكس نحيدوه ونعوضوه ب3. اذا الجي ل3 تتساوي ناقص 3 زائد 5. غتعطيني شحال؟ هي 2. هانتوما الله يرضي عليكم هذه راه النقطه، هي النقطه 5 0 و3 2. اذا عندنا جوج النقط هما هادو اللي حسبنا بالصور 5 0 و3 2. السؤال باء، حدد العدد الذي صورته 7 بالداله ج. هنا نرجع لكم نميزو بين جوج، ما بين العدد الذي صورته وبين الصوره يعني تتشد ليا الداله فيما لقيتي اكس تتحيدها وتتعوضها بهذا العدد اللي كتحسب الصوره ديالو. ولكن فاش يقول لك حدد العدد الذي صورته 7، يعني انت اشنو عارف جي لي اكس شحال تساوي 7. تنديرو بهذه الطريقه اللي ديالكم، تبعوا معايا. نديرو جي لي اكس تساوي 7. فيما يقول لكم احسب العدد الذي صورته واحد القيمه، تديروا الداله كلها تساوي داك العدد، تتحيدوا جي لي اكس او اف لي اكس ونعوضوها بالصيغه ديال الداله اللي هي ناقص اكس زائد 5 تساوي 7. وهنا نرجع لكم راه عندكم دابا غير معادله عاديه. ناقص اكس تساوي 7 زائد 5 بدوز الطرفين تولي ناقص 5، تعطيني ان اكس تساوي 7 ناقص 5 جوج. الاشاره اللي كانت هنا ندوزها للطرف الثاني. اذا لقينا هنايا العدد الذي صورته 7 بالداله ج. اذا ها هو ونكتبوا الجمله الجوابيه: العدد الذي صورته 7 بالداله ج هو ناقص 2. نرجع لكم ندوزو السؤال 3 وغادي ننتبهوا مزيان في 3 و 4. قالنا مثل دالة تمثيل مبياني للدالة ج. اذا نرسم واحد المستقيم اللي غيمثل لنا الدالة ج. هذا المستقيم غنسميوه دلتا.
باش نمثل داله اللي تتكون داله تالفيه خاصني جوج نقط. خذوا النقط اللي عجبوكم. مثلا ممكن ناخذ الصور اللي حسبنا، صوره 3 وصوره 5. هانتوما نديروا واحد الجدول توضيحي باش نبينوا اشنا هما النقط اللي غنرسموا بهم. الله يرضي عليكم، اكس جي اكس غنرسموا في نفس المعلم. ناخذ 3. شحال كاينه صوره 3؟ كاينه ها هي جوج، وكاينه صوره 5 هي 0. هانتوما ردوا البال اللي بين قوسين تنحطوه في لي زيكس، والصوره يعني هي ايكغيك هي الارسوب 0. هاد النقط نمثلوهم في المعلم. عندنا النقطه الاولى هي 3 جوج 3 جوج. هانتوما ردوا البال، نقطه مشتركه ما بين المستقيم او ما بين الدالتين او تمثيلين مبينين تاع الداله اف والداله جي. النقطه الثانيه هي 5 0 5 0 هاي. اذا هذا هو النقطتين اللي غادي نربطوهم باش نمثلوا الداله استسمح على التمثيل. نتوما طبعا غتستعملوا المسطره. اذا تقريبا واخا راسنا بايدين حنا عارفين بان الداله جي فين تقطع لنا المحور الاراتي في النقطه 5. هاي تقريبا قطعت لنا في النقطه 5. السؤال الثاني قلنا رابعا حدد تقاطع دلتا ودي. هنا التقاطع عندنا كاستنتاج، لان حنا عندنا جي 3 تساوي جوج و اف 3 تساوي جوج، يعني خرجت لنا بحال بحال. يعني عندنا نقطه مشتركه كانوا عاطيننا اف 3 تساوي جوج وحنا حسبنا جي 3 لقيناها جوج. اذا مادام نقطه مشتركه ما بين تمثيل مبياني للداله جي وتمثيل مبياني للداله اف، اذا غادي ناخذوا الاستنتاج. ان شاء الله في التمرين الماجي ان شاء الله غنخدموه تاع الدوال، غادي نوريكم كيفاش نحدوا نقطه التقاطع. ماشي تكون طريقه استنتاج، لا نحسبوها. باش تحسبوها الله يرضي عليكم راه بسيطه بزاف. غادي نخدموها بحال النظمه او نديروا تساوي الدالتين. المهم ماشي مشكل، بلا ما تسدوا على تكون دابا بهذه حتى الحصه الماجيه ان شاء الله. اذا لدينا وغناخدو اف 3 تساوي جوج، اف ب3 تساوي جوج، ومنه النقطة ذات الإحداثية 3 جوج، منه النقطة ذات الإحداثية 3 جوج تنتمي. الله يرضي عليكم حنا سمينا التمثيل المبياني تاع الدالة اف باش سميناه دي. إذا تنتمي إلى الدي. ولدينا هذه حسبناها حنا جي 3 لقيناها جوج، ومنه النقطة 3 جوج تنتمي للتمثيل المبياني للدالة جي اللي سميناه دلتا. بما أن 3 جوج تنتمي إلى المستقيمين نديرو استنتاج مباشر. إذا نقطة تقاطع دي ودلتا هي النقطة ذات الإحداثيات 3 جوج. إذا كان هذا غير مجرد استنتاج. شكرا على الانتباه ديالكم. إذا كان شي أي استفسار طرحوه في التعاليق، وشكرا.